طبعا لو عندك قناة على التليجرام فهتقدر تربح منها. أكيد معظمنا عارفين إن قناة التليجرام بقت بتنزل أرباح دلوقتي، والأرباح اتفعلت من حوالي سنة فاتت. فلو عندك قناة على التليجرام هتقدر تربح من خلالها، من خلال الصور اللي بترفعها على قناة التليجرام أو الفيديوهات أو الملفات أو التطبيقات، من خلالها تقدر تربح من قناة التليجرام. تمام. طبعا في الفيديو النهاردة هعلمك إزاي تقدر تنشئ قناة على التليجرام بطريقه سهله وبسيطه. كل اللي عليك هتمسك الموبايل بتاعك عشان هننشئ قناه على التليجرام. تمام. هدخل على التليجرام بتاعي طبعا زي ما انتم شايفين. تمام. هاجي اضغط على علامه القلم كده بالظبط ده. تمام. بعد كده هضغط على قناه جديده. قناه جديده هضغط عليها. هنا طبعا بيقول لي اسم القناه. انا ممكن اخلي اسم قناتي وليكن باسمي عبد الله الباشا، او مثلا هقول قناه تعليميه مثلا، قناه تعليمية. تمام. قناة تعليمية. ماشي. زي ما انتم شايفين قناة تعليمية. تمام. هنا الوصف طبعا هنقول القناة مثلا وليكن قناة لشروحات التطبيقات مثلا. بعد كده هضغط على علامة الصح ده كده. تمام. هنا قناة عايزها قناة عامة ولا قناة خاصة؟ أنا هقول له خليها قناة عامة. تمام. عشان أي حد يقدر يعثر على القناة. يمكن العثور على قنوات العامة عبر البحث، ويمكن لأي شخص الانضمام ليها. أما القنوات الخاصة يمكن الانضمام للقنوات الخاصة عبر روابط الدعوة فقط. تمام. فأنا أخليها قناة عامة. ممكن أبدأ أكتب هنا عبد الله شرطة 3 5 عذرا محجوز. طيب ممكن نخليها 2030. تمام. برضو محجوز. ممكن نمسح ده ونحط 70. طيب احنا كده خلاص اهو عبد الله اندرسكول 2037. تمام. بعد كده هندوس على علامة الصح. تمام. وهنبدأ ايه، يقول لك اضافة مشتركين. تمام. هنبحث على اي حد مثلا نضيفه في القناة، وهنقول ايه، هنضغط على السهم ده. تمام. كده انشأنا قناتنا على التليجرام بطريقه سهله وبسيطه. اتمنى اكون وصلت لكم المعلومه بشكل سليم. لو عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس على الكل، واشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.